الله الرحمن الرحيم. بلاغة الأحلام. هذه الرؤى التي سأحكيها يمكن أن يقال فيها أن الأحلام فيها بلاغة كما في اللغة بلاغة، وفيها تشبيه واستعارة وكناية، وفيها من أنواع المجاز الشيء العظيم. والذي درس اللغة العربية يفهم كلامي هذا. سأذكر لكم بعض الأمثلة. جاء رجل إلى معبر وقال: رأيت نفسي في المنام أنني أشرب عسلا من الأهلة. الهلال معروف، أشرب منها عسل، أهلة كثيرة، وأنه طار منها واحد فجاء في رأسي. فكيف عبره مفسر الأحلام؟ منام آخر أيضا قال: رأيت أن رغيفا كسر لي طاحونا. رغيف كسر طاحونا، عندي طاحونة وجاء رغيف وكسرها. كما قلت، البلاغة واللطافة في انتقاء الأمثلة وانتقاء المجاز الذي يعبر المنام به عن نفسه. ولذلك بعض الأحيان يعني عندما يسمع الإنسان بعض تلك المنامات يتعجب منها ويشعر حتى بنوع من اللذة والسعادة، كما يسمع الفصيح الشعر أو المجازات أو الاستعارات أو شعر المتنبي أو أبي العلاء المعري أو جرير أو الفرزدق. فأنا أرى أن هناك توافقا وتشابها بين اللغة العربية وبين لغة العرب وبين لغة المنام. ولعلي إن شاء الله تعالى يعني أفرد حلقات في بيان تلك الملاحظات وتلك العلاقات بين لغة العرب وبين لغة المنام. المهم، نأتي إلى تلك المنامات البليغة التي ذكرناها في أول كلامنا. الذي جاء إلى المعبر يقول: رأيت أنني أشرب عسلا من الأهلة وطار منها هلال فدقني أو جاء في رأسي. فقال له المعبر: إنك يبدو أنك بيطار، يعني اللي بيعالج ويقوم على الحيوانات، يعني مثل الآن طبيب البيطري أو غيرها ممن يقوم بمعالجة الحيوانات. لكن ده كان يعني يغير الحدوة للحيوانات ويداويها ويعالجها، زي ما كان الحلاق قديما يعني يقوم ببعض أعمال الطبيب البشري. وبعد كده يعني ترقى العلم وأصبح على أسس، وأصبح في تخصصات، فأصبح الطبيب البشري والطبيب البيطري، وفي اللي بيعمل في يعني نعال الحيوانات أو الدواب، ده عمل آخر، وهكذا يعني المعالجة. لكن كان قديما البيطار يفعل كل ما يتعلق بالحيوان. فيقصد المعبر أن تلك الأهلة هي حدوة الفرس. لو يعني تنظرون إليها تجدونها تشبه الهلال. وشرب العسل منها شبه بأنك تستفيد في صناعتك أو في رزقك من العمل في البيطرة وفي مساعدة أو العناية بالحيوانات. فكان الهلال أو الأهلة هي رمز أو مجاز عن مسألة حدوة الفرس. وشرب العسل هو الرزق، ويبدو أنه رزق هنيء، وربما يعني حلال، لأنه جاء تشبيهه في المنام بالعسل. وجاء أحد الأهلة فطار ودقني أو جاء في رأسي أن فرسا أو حيوانا سيرفسه يعني أو يخبطه في رأسه.
لأنه لما يأتي الفرس ويعني يركله في رأسه، ففي رجل الفرس الهلال اللي هو الحدوة. يبقى ده الايه، دي المنام الأول، انه رأى انه يعني أهلة، وأنه ايه، وأنه يشرب منها عسلا، وأن هلالا منها أصابه في رأسه، فأحد الحيوانات يركله أو يخبطه في رأسه. المنام الآخر أنه رأى أن رغيفا كسر له طاحونا، فقال يبدو أنك تأكل رغيفا فيكون فيه حجر أو شيء صلب يكسر لك ضرسا، لأن الأضراس تطحن، فشبهت بالإيه، بالطاحون، حتى تقسم الأسنان، منها الطواحن، منها إيه، منها الطواحن اللي هي الأضراس الكبيرة تسمى الإيه، الطاحنة أو الطواحن. فهنا الرغيف اللي كسر الطاحون عبارة عن إنه الرجل سيأكل رغيف خبز، ولكن الرغيف سيكون فيه شيء زي زلطة أو حجرة أو شيء صلب يكون سببا في كسر إيه، في كسر ضرسه، وهو المقصود به بالإيه، بالطاحون. فتأملوا تلك الإيه، تلك البلاغات، فلا نملك إلا أن نقول سبحان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.